صاحبة القصة بتقول: أنا كنت عايشة في منطقة هادية وسني كان حوالي 30 سنة، متجوزة وأم لطفلين جمال قوي. كانت حياتي اللي يشوفها من بره يفتكرها حياة مثالية مفيش زيها، بيت جميل، عيلة بتحبني، حياة مستقرة. لكن كان في سر صغير في حياتي محدش يعرفه أبدا، حتى أقرب الناس ليا ما كنتش بقولهم السر ده. والسر هو إني ما كنتش شايفة نفسي جميلة خالص وما كنتش راضية عن حالي. كنت كل ما أقف قدام المراية كنت بحس إن في حرب جوايا من غير ما أتكلم. كنت بنتقد شكلي، شعري، بشرتي، حتى الطريقة اللي ببتسم بيها. كنت فاكرة إن كل الناس شايفاني زي ما شايفة نفسي، مليانة بالعيوب ومش راضية عن نفسي. وده بسبب إن ساعات قرايبي بيقولولي كلام بيزعلني وبيجرحني. يعني في مرة كنت أنا وعيلتي متجمعين، فواحدة قالتلي: انت ليه مش بتهتمي ببشرتك زي فلانة؟ الصراحة باين كأنك مرهقة كده وتعبانة. وصاحبتي في مرة قالتلي بهزار: لو بس تخسي شوية هتبقي أحلى وأجمل من كده الصراحة. رغم إن الكلام